بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع هذه الحلقة إن شاء الله كيف نتعامل أو كيف تتعامل مع الشخص البخيل، مما يمكن أن يبتلى به الإنسان في هذه الدنيا الشخص البخيل. ودائما ننبه إلى مسألة مهمة يجب أن لا تغيب عنا عند مواجهة أي مشكلة في الحياة، وهي أن الدنيا هي ابتلاء وامتحان من الله سبحانه وتعالى، ولكي ينجح الإنسان في امتحانات الدنيا يجب أو يحتاج إلى أمرين: الصبر والحكمة. الصبر والحكمة، ولهذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما أعطي أحد عطاء أوسع من الصبر. والصبر نحتاجه في كل مجال من مجالات الحياة. وكذلك يقول الله سبحانه وتعالى: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. يعني أفضل خير يمكن يعطيه الله سبحانه وتعالى الإنسان هو أن يعطيه الحكمة. والنبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر يقول: الصبر ضياء. الصبر ضياء يعني كيضوي الحياة ديال الإنسان. والإنسان بصفة عامة أول شيء يجب أن نفهم يعني في التعامل مع هذا المشكل ديال الشخص البخيل، أول شيء يجب أن نفهم نفسية البخيل لكي نعرف كيف نتعامل معه. أولا، البخل مرض، هو مرض وتصنفه العلماء ضمن أمراض القلوب، والتي تحدث عنها القرآن كثيرا، كما قال الله سبحانه وتعالى: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. والله سبحانه وتعالى ذم البخل في عدة مواضع من القرآن الكريم. يقول الله تعالى: لا تحسبن الذين يبخلون أو لا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم. في آية أخرى يقول الله تعالى: الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. والذي يعاني من هذه الآفة ويريد أن يعالج نفسه يرجع إلى كتب العلم، والذي يهمنا نحن هنا هو كيفية التعامل مع الشخص البخيل. يجب أن نتعامل معه مثل ما نتعامل مع الشخص المريض، ثم إن التعامل يختلف بحسب العلاقة التي تربطنا بالشخص البخيل. وأصعب هذه العلاقة طبعا عندما تكون يكون البخيل زوجا أو أبا أو ابنا، لأن هنا القرابة تكون شديدة والمصالح تكون متداخلة والمعاناة تكون كبيرة، والمفروض على الإنسان أن يحافظ على العلاقة. ولهذا لا بد من الحكمة ولا بد من حسن التعامل، لأن صفة البخل تجلب معها صفات سيئة أخرى تسبب للآخرين أذى كثيرا. أن الشخص البخيل بصفة عامة يكون عصبي المزاج، ضيق الصدر، صغير النفس، قليل الفرح، كثير الهم والغم، لأن النفقات لا تتوقف، وهو يحدث مشكلة عند كل نفقة. ولهذا الله سبحانه وتعالى حينما وصف المتقين قال في سورة البقرة: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. يعني من صفات المتقين هي الإنفاق الدائم، الإنفاق عند كل مناسبة يقتضيها الإنفاق. ولهذا البخيل عندما تكون هناك أي نفقة تكون عنده مشكلة. هذه الأجواء النفسية يفرضها البخيل على الآخرين، فهو يغضب كثيرا ويحزن كثيرا. والبخل هو من أهم أسباب مرض القلق والاكتئاب، وبالتالي فإن بعض العلماء يصنفون البخل ضمن الأمراض النفسية المرتبطة بالمال، لأن هناك واحد نوع من الأمراض النفسية الآن أصبح يهتم بها علماء النفس يسمونها أمراض المال،
الأمراض النفسية الناتجة عن التعامل مع المال. من بين هذه الأمراض مرض البخل، مرض النصب والاحتيال، كذلك هذا مرض نفسي صاحبه يعتبر مريضا نفسيا. مرض الرشوة، المرتشي كذلك هو مريض نفسيا. مرض القمار، المقامر اللي كيكون بلي بالقمر كذلك هو مرض نفسي، ويجب الإنسان أن يسعى إلى أن يعالج نفسه منه. كذلك مرض التبذير، الإنسان المبذر كذلك حتى هذا مرض نفسي ويعني يمكن أن يعالج. إذن هذه يعني من هنا يجب أن نتعامل مع البخيل كما نتعامل مع المريض النفسي. ولهذا يقول علماء النفس من بين ما ذكروه يعني في وصف الحياة النفسية للبخيل، يقول العلماء: الحياة النفسية للبخيل تطبعها المخاوف والقلق وعدم الشعور بالأمان. لأن المشكل ديال البخيل أنه لا يرى أمانه إلا في المال، يرى أن الأداة الوحيدة للشعور بالأمان هو المال، ولهذا يجب جمعه واكتنازه بكل الطرق والوسائل. يعني يصبح المال عنده غاية في ذاته. ولهذا تجده إنسان متشائم من المستقبل ولا يتوقع إلا الشر، وهذا عكس ما يقتضيه الإيمان. المؤمن يرى أمانه مع الله سبحانه وتعالى، وبالتوكل على الله سبحانه وتعالى وبالإيمان بالله سبحانه وتعالى، كما قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إلى غير ذلك من الآيات. وعندما يضطر البخيل إلى الإنفاق فكأنما حلت به كارثة. والبخيل يكون عنده استعداد لكي يضحي بكل شيء من أجل المال، يضحي بحياته الأسرية، يضحي بزوجته، يضحي بأبنائه، قد يطلق زوجته من أجل المال، وبسبب بخله يعادي أبناءه، يعادي أقاربه. وهذا ما نبهنا عليه النبي صلى الله عليه وسلم. يقول صلى الله عليه وسلم: إياكم والشح فإنما أهلك من كان قبلكم الشح. إنما أهلك من كان قبلكم الشح، أمرهم بالكذب فكذبوا، وأمرهم بالظلم فظلموا، وأمرهم بالقطيعة فقطعوا. وهنا نلاحظ دقة التعبير النبوي: أمرهم ففعلوا. يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم كيصورنا الشح بحال واحد الكائن حي يأمر وينهى. والله سبحانه وتعالى تبين يعني يحذرنا ويبين لنا أن الشح هو من طبيعة النفس البشرية، مما ابتلى الله سبحانه وتعالى به الإنسان في هذه الدنيا، طبيعة الشح الموجودة في نفسه، ويجب عليه أن يقاومها وأن يجاهدها حتى يقي نفسه من هذه الصفة. ولهذا قال تعالى: ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إذا الله تعالى يأمرنا رغم أن هذا الشح موجود في الطبيعة ديال الإنسان يجب أن لا نستسلم له، ويجب أن نقاومه حتى نتحرر منه. والنبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث كما قلنا كيصورنا هذاك الشح بحال واحد الكائن حي لا يأمر إلا بالشر. وهنا النبي صلى الله عليه وسلم كيبين طبيعة المرض، حقيقة هذا المرض والعلاج. العلاج هو أن لا نطيع الأوامر التي يصدرها إلينا الشح. وهذا ما نبه إليه النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر، قال صلى الله عليه وسلم: 3 مهلكات، 3 ديال الصفات إذا كانت في الإنسان فهذا تؤدي به إلى الهلاك. شنو هي الصفات؟ 3 الصفات: شح مطاع، شح مطاع. وأنا نشوف دقة التعبير النبوي كذلك الشح، ولكن الإنسان يطيع ذلك الشح، يعني باعتبار أن الشح كما قلنا هو من طبيعة النفس التي لا يجب الإنسان أن يطيعه. حينما يصبح يطيع الإنسان الشح الموجود في نفسه فذلك علامة الهلاك. شح مطاع وهوى متبع، كذلك الأهواء هي من طبيعة النفس الإنسانية، ولكن الإنسان لا يجب أن يتبع أهواءه بغير هدى من الله سبحانه وتعالى. إذا شح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء برأيه. وهذه الصفات كلها كتكون في البخيل، يطيع شحه ويتبع أهواءه ويعجب برأيه، يعتبر بأن الرأي دياله هو الصحيح وأنه دائما على صواب. وفي حديث آخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم: البخيل قريب، البخيل بعيد عن الله، بعيد من الله، بعيد من الناس. والسخي قريب من الله
قريب من الناس. وقال طلحة بن عبيد الله، هذا صحابي كيوصف لنا طبيعة النفس البشرية، تيقول هذا الصحابي هذا: إننا لنجد بأموالنا ما يجد البخلاء لكننا نقاوم ونتصبر. يعني أننا في تعاملنا مع المال إنسان طبعا يعني النفس ديالو اللي مطبوعة بالشح تميل يعني تحاول أن تؤثر عليه بأن لا ينفق، ولكن المؤمن خصو يقاوم يعني هذه الطبيعة هذه. ولهذا قال: إنا لنجد بأموالنا ما يجده البخلاء. راه حتى حنا كنحسوا بديك المشقة والصعوبة ديال الإنفاق، ولكننا نقاوم ونتصبر، يعني أننا لا نطيع أوامر الشح. ولهذا نحتاج إلى الحكمة في التعامل مع البخيل حتى لا تحدث العداوة والقطيعة. وهنا مستويات التعامل مع البخيل تختلف. مثلا بالنسبة للزوجة، إذا ابتلاها الله سبحانه وتعالى بزوج بخيل، كيف يجب أن تتعامل معه؟ أولا يجب ألا تيأس من إصلاحه. والنقطة الثانية تحاول أن تخفف من آثار ذلك البخل. عن طريق ماذا؟ عن طريق أن تمدحه على أي نفقة ينفقها، ولو كانت هذه النفقة قليلة، وتظهر له الفرح والسرور حينما ينفق، وتصفه بالكرم. يعني وقع أنه راه ما فيه ديك الصفة الكرم، تصفه بالكرم عندما ينفق، وتشجعه على ذلك، وتختار الوقت المناسب للطلب، وتحاول أن تكون عندها واحد الحرفة، يكون عندها واحد مصدر ديال الدخل، تحاول أن تحقق به نوعا من الاستقلال المادي، وتعلم أن ذلك المال الذي يكدسه سوف يعود إليهم. يعني هذاك المال رغم ذلك دائما تشوف أنه واخا يعني بس هذه يشجعه على الصبر وعلى التحمل، بس بقى يعني ذاك الشمل المجموع، ويعني لا يحدث هذا وتلافى الكثير من الخصومات والنزاعات بسبب يعني هذه الطبيعة السيئة الموجودة في زوجها. ولا ننسى أن البخل درجات. يقول العلماء في تحديدهم للبخل، بس ما نظلموش الناس، خصنا نعرفوا معنى البخل، لأن بعض الناس يعني بسلوك معين يصف الإنسان بالبخل. لا، العلماء حددوا ما هو حد البخل. قال العلماء: البخل هو الإمساك عن الواجب، عن الإنفاق الواجب. البخل هو الإمساك حيث يجب الإنفاق، يعني شي حاجة التي الإنسان واجب أن ينفق فيها ولا ينفق، فذلك يعتبر بخيلا. والواجب نوعان، يقول العلماء: الواجب نوعان: واجب بالشرع، نفقات أوجبها الشرع الإنسان لابد أن ينفقها، إذا أمسك عن الإنفاق فيها فهذا يعتبر بخلا. ثم هناك واجب بالمروءة، يعني نفقات لم يجيبها الشرع ولكن تجيبها المروءة والأخلاق، وهي النفقات المرتبطة بالعلاقات الاجتماعية. ولهذا يعني هند زوجة أبي سفيان جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت له: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجل بخيل. رغم أنه كان غنيا، كانت عنده مكانة اجتماعية كبيرة، ولكن ابتلاه الله سبحانه وتعالى بالبخل. بس نعرفوا بأن هذه الصفة يعني يمكن أن يبتلى بها كل إنسان. قالت له: يا رسول الله، إن أبا سفيان رجلا بخيلا، فهل يجوز لي أن آخذ من ماله بدون إذنه بس نفق على الأبناء ديالي؟ قال لها: خذي ما يكفيك وأبناؤك بالمعروف، ولو بلا إذن ديالو. إذن هذا فيما يتعلق بالنفقات الواجبة التي أوجبها الشرع. هناك نفقات تقتضيها المروءة، مثلا التوسعة على الأهل إذا كان موسرا. كذلك النفقات التي تقتضيها واجب الضيافة، يجيو الضيوف يجب يعني كيكلفوا الإنسان نفقات. البخيل حينما يحل به ضيف بحال جات له واحد المصيبة، واحد الكارثة، وربما قد يختلق المشاكل والخصومات لكي يحرج ذلك الضيف حتى يعني يمشي في حاله كما كنقولوا. كذلك النفقات التي تقتضيها الصلات، العلاقات الاجتماعية ديال المناسبات، تبادل الهدايا، هذه نفقات حتى هي توجبها المروءة، والإنسان الذي يعني يمسك عن الإنفاق فيها كذلك يعتبر بخيلا، ولكن بدرجة أقل عن ذلك الذي يمسك يعني في الإنفاق ديال الأمور الضرورية. ثم هناك النفقات المتعلقة بالكماليات، هذه كذلك يعني في هذه الأمور الكماليات تختلف وجهة نظر الرجل عن وجهة نظر المرأة. هذه مسألة خصنا نفهموها.
الرجل مثلا في الغالب لا يميل إلى هذا النوع من الكماليات، يعتبرها نفقات غير ضرورية، ويعتبر بأنها يعني بحال شي حاجة يعني تضيع فيها يعني يضيع فيها المال. ولكن بالنسبة للنساء لا، بالنسبة للمرأة هذه الكماليات بالنسبة لها تقريبا بحال الضرورية، لأنه تريد التغيير وتريد التجميل ديال البيت ديالها، وتريد يعني تغيير الأثاث إلى غير ذلك. فهنا باش ما يوقعش المشاكل يجب الرجل أنه خصو يفهم نفسية المرأة، والمرأة كذلك يجب أن تقدر وجهة نظر الرجل لأنه هو المسؤول، ولأنه يعني مطلوب منه أن يعني يرشد الاستهلاك ديالو. والقاعدة التي تضبط هذه المسألة هي قول الله سبحانه وتعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، يعني بساطة، شوية هكا شوية هكا كما كنقولوا. لأن علاش؟ لأن الإنسان كما أن المال يعني وراء المال ديالو، ولكن راه مسؤول عليه وسوف يسأل عن ماله فيما أنفق، فيما أنفقه. لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع، من بين ما يسأل عنه ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. كذلك الإنسان خص يعرف بأنه هذاك المال اللي عطاه الله سبحانه وتعالى راه في واحد الحق للفقراء، وفي واحد الحق للمساكين، في واحد الحق للأقارب المحتاجين. قال تعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. الإنسان إلا مشى مع الكماليات وجات في ديك الصفة ديال التبذير ما غيخلي للفقراء والمحتاجين حتى شي حاجة، ما يبقى ليه حتى شي حاجة باش ينفق. الأقارب ديالو المحتاجين وفقراء المحتاجين. ولذا قال العلماء في تفسير هذه الآية هي تنبيه أن الإنسان يجب أن لا يسرف في الإنفاق وفي كثرة الإنفاق حتى يترك حقا، حتى لا يضيع حق يعني الأقارب وحق الفقراء وحق المساكين. في آية أخرى يقول الله سبحانه وتعالى: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. إذا خص يكون هناك واحد التوازن هنا هذا بالنسبة للزوج مع الزوجة ديالو. بالنسبة للأبناء، الأبناء خاصة عندما يكبرون ويحققون الاستقلال المادي، اللي يعني الأبناء تنهضروا على الأبناء الذين ابتلوا بأب بخيل، فاش كيكبروا يجب أن لا يكونوا مثل أبيهم، ويجب أن لا يعادونه أو يفكروا في الانتقام منه بسبب بخله عليهم مثلا حينما كانوا صغارا، ولا يعطونه مجالا للقطيعة وللعداوة. وقد يطلب منهم ما محتاج مثلا يطلب منهم يعني أن يعطوه من دخلهم، باعتبار أنه هو الذي رباهم وهو الذي يعني أنفق عليهم وهو الذي كبرهم إلى غير ذلك. يجب أن يعطونه خي يكون ما محتاج، حتى باش يكسبوا الرضا ديالو وينطبق عليه في هذه الطريقة المعاملة يستفيدها في التعامل ديال النبي صلى الله عليه وسلم مع المؤلفة قلوبهم. كان النبي صلى الله عليه وسلم حينما يوزع الأموال مبدئيا أنه خص يعطي للناس اللي محتاجين، كان يعطي حتى الأغنياء اللي ما محتاجين، هما اللي سماهم الله سبحانه وتعالى المؤلفة قلوبهم. علاش كيعطيهم؟ باش يشري، لكي يشتري رضاهم، ولكي يشتري يعني باش ما يديروا ليه، ولكي يشتري عدم عداوتهم. اذا من هنا نستفدوا ان الانسان بعض الاحيان يعطي الاب ديالو ولو انه ما يكونش محتاج لكي يشتري رضاه، ويعلم في الاخير ان هذاك المال حتى الا كان الاب ديالو يكدس الاموال وكذا، هذيك الاموال راه في الاخير سوف ترجع اليه. ولهذا جاء في الحديث ان رجلا، واحد الشاب بغى يتصدق بواحد الصدقه عينيه، يعني واحد البستان ديالو بغى يعني يتصدق به في سبيل الله، فاعترض ابوه على ذلك واعتبر وقال له: انا احق بهذا المال واحق بهذه الصدقه. فرفع امره الى النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا: يا رسول الله بغيت نتصدق يعني بهذا المال ديالي، ولكن الاب ديالي طلبوا مني، يعني قال لك بانه هذيك الصدقه نعطيها له هو، هل يجوز لي ان اعطيه رغم انه ربما يعني ماشي محتاج؟ قال له: اعطيه، الاب ديالك طلب منك اعطيه ماشي مشكل. طبعا هذه ماشي الزكاه لا يجوز انها تعطى الاب باعتبار انه هذيك واجب النفقه عليه، ولكن الصدقه قالوا النبي صلى الله عليه وسلم يعطيه لكي ترضيه، فاعطاه هذيك الصدقه. دوج واحد المده هذاك الاب توفى، فرجعت هذاك المال اللي عطاه لباه رجع عليه عاوتاني ورثه منه، فاخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالامر، فقال له: يعني اخذت الاجر ورد الله عليك مالك،
أنت ربحتي الأجر، والله سبحانه وتعالى رد عليك مالك. كذلك كيفاش كتعطي للاب ديالك كتاخذ الاجر ديال الصله، تحافظ على ديك الصله، ومن بعد راه ربما الله سبحانه وتعالى عاود يرجع لك داك، وحتى الا ما رجع لك سوف يخلفه لك. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، ومن ترك شيئا لله عوضه الله سبحانه وتعالى خيرا منه. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: شر ما في الرجل شح هالع وجبن خالع. شر ما في الرجل شح هالع، الشح يعني الذي يبعث فيه الهلع والخوف والقلق، وجبن خالع، الجبن خوف. ودائما البخل كيرتبط معه الجبن، تيكون الانسان هذاك البخيل يكون جبانا، يخاف من كل شيء، يخاف من المرض، يخاف من الموت الى غير ذلك. وهذه هي الامور يعني شر ما يمكن ان يبتلى به الانسان. فاللهم طهر نفوسنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، والحمد لله رب العالمين.